لو سمحت ألف شكر لكم يا شباب. لو سمحت دقيقة بكلمك موضوع، بكلمك بسالفة يا ولد. لو سمحت عندي شفت اللي بقول لك اياه. طيب ابو علي النار لو سمحت طفيها. بكلمك بسالفة تفضل تفضل بسالفة واحدة بس. طيب شوف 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 اللي وراك، شوفها شوفها شوفها. لا لو سمحت لو سمحت شوف اللي وراك. لو سمحت قلت لك لو سمحت يا ابو خالد. يا ابو لو سمحت اشكي عليك الحال يا ابو خالد. اشكي عليك الحال. شوفها اشكي عليك الحال. اشكي علي طق موت موت ابو خالد. غادر المكان سام. خلاص يا عبد الله لو سمحت. انت اطلب لو سمحت. لا تحرك شيء خلاص. انا قلت اثنين في المطبخ. سام سام نزل. نذهب انا.